يا شيخ يا حجي يلا عليك يا رجال. इधर से भाई साहब على طول هنا لاين इधर से هي على طول على طول في نفر انتظار لا في حسنة هنا لاين هنا بوليس ان شاء الله غير برا يا اخي تقول رايد انت الصبح لا يا اخي ارجع चलो चलो वही चलो لا الله عليك انا حجي انا يا اخي الله عليك انا يا اخي الله عليك انا هنا السلام على رسول الله. يلا يا باشا عجل عجل عجل